السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل سداسي الأعمدة. الشكل السداسي باستخدام العمود بلفة لاستخدامه في عدة أشياء. نقدر نشغل منه إيه؟ تقدري تعملي منه شال مستطيل، مفرش سرير، بطانية بيبي. تقدري تعملي منه كمان كوفية أو خدادية للأنتريه أو للصالون. وممكن كمان نقدر نكون منه بلوزة جميلة جدا ومميزة وسهلة وسريعة في نفس الوقت. طيب احنا ممكن كمان سداسي الأعمدة نستخدمه بلون واحد، وممكن نعمله بعدة ألوان، وممكن نستخدم في القطعة الواحدة أكتر من لون. يعني بيسمح لنا ان احنا نستخدم مجموعة كبيرة من الألوان. تقدري كمان تعمليه بخيوط قطن أو بخيوط صوف أو بأي نوع خيط انت حابة تشتغلي بيه أو متوفر عندك. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم، وهنشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. كمان هنشرح مع بعض طريقة التشبيك باستخدام غرزة المنزلقة، لكن طبعا انتوا ممكن تشبكوا بغرزة المنزلقة او بغرزة الحشو او بأي طريقة من طرق التشبيك بتاعتنا، حتى لو هنستخدم الخيط والإبرة في تشبيك الوحدات مع بعضها. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية نبتدي نعمل دائرة سحرية. هسيب مسافة من الخيط، وعلى 2 من الأصابع هبتدي ألف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للامام. هجيب الخيط مش جنب بعضه بقى، لا هجيبه عكس بعضه بشكل حرف الاكس، والف الخيط تاني للخلف. وبعد كده هبتدي الف ايدي واحده واحده. اتكون عندي هنا على ايديا او على الاصابع 2 من الحلقات. هنزل بالابره بتاعتي تحت الحلقه الاولى، وهكون فوق الحلقه التانية. هسحبها تاني من تحت الحلقه الاولى. هلف ايدي واحده واحده. ابتدي اخرج الخيط من على ايديا بالراحه بحيث ان هو ما يفلتش مني خالص، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه زي ما احنا شايفين. بصوا الطرفين دول داخلين داخل الدائره السحريه. طرف الخيط اللي غير متصل بالشله وطرف الخيط المتصل بالشله. طرف الخيط الغير متصل بالشله لازم نحافظ عليه كويس جدا، لان هو ده اللي هيقفل لنا الدائره السحريه في النهايه. اما طرف الخيط المتصل بالشله برفعه على ايدي بالشكل دوت وببتدي اشتغل. الدائرة السحرية دلوقتي مش مسموح لي ان انا اشتغل فيها. ليه؟ لان انا لو اشتغلت فيها هتفك معي. طيب ازاي نقفلها؟ بيكون عندي كده على الابرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها. كده انا قفلت الدائرة السحرية وارتفعت السلسلة. السلسلة دي بتقوم بدورين. الدور الاول هي طبعا ان هي تقفل لي الدائرة السحرية، وهي خلاص كده عملته، شكرا ليها جدا. الدور التاني ان هي بتكون جزء من ارتفاع الغرزة الاولى اللي هنشتغل بيها، واحنا النهاردة هنشتغل بغرزة العمود بلفة، وارتفاعه بيكون 3 سلسلة. ارتفعنا منه سلسلة اللي قفلنا بيها الدائرة السحرية، يبقى بقيلي كمان 2 سلسلة. 1 2. يبقى عندي كده 3 سلاسل اللي هم بعتبرهم اول عمود بلفة موجود عندي في الشكل بتاعي. طيب المفروض ان انا بتكلم عن شكل سداسي. طالما بكون شكل سداسي يبقى المفروض يكون عندي 6 مجموعات. كل مجموعة هتكون مكونة من 2 عمود بلفة او 3 عمود بلفة على حسب عدد الاعمدة اللي تحبي تبتدي بيها. مفيش مشكلة فيها خالص، 2 3 4 اكتر زي ما انت حابة، بس المهم ان يكون كل المجموعات متساوية معاكي في العدد. يبقى احنا كده اشتغلنا اول عمود. هدخل تاني في داخل الدائرة السحرية بتاعتي اشغل كمان عمود بلفة. طيب طريقتي في ان احنا نشغل العمود بلفة، او طريقتنا في شغل العمود بلفة بتكون ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة وجاية من اسمه طبعا. يبقى كده بقى معايا على الابرة حلقتين. هدخل داخل الدائرة السحرية في المنتصف، الف الخيط واسحب واخرج تاني، واسحب الخيط شوية فوق لغاية ما اوصل لطول الغرزة اللي انا محتاجاه. كده اتكون عندي على الابرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، 1 2. اتبقى عندي حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم 1 2. كده خلصت العمود بلفة بتاعي. يبقى انا كده كونت اول مجموعة من ال6 مجموعات. طيب قبل ما اخد السلاسل بتاعتي، انا حاسة ان منتصف او سنتر او مركز الدائرة واسع شوية. هشد طرف خيط البداية بيضيق لي المنتصف بالشكل ده. هاخد سلسلتين او 3 على حسب طبعا عدد السلاسل اللي تفضلي تخلي ايه الزاوية بتاعتك بيه. هناخد مع بعض 3 سلسلة، 1 2 3. هنروح نكون تاني مجموعة فيها 2 عمود بلفة. بلف الخيط على الابرة، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. يبقى كده 1 2. دي المجموعة التانية خلاص كملت معايا. بعدها 3 سلاسل، 1 2 3. المجموعة التالتة مكونة من 2 عمود بلفة. كل المجموعات بتاعتي لازم تكون عدد متساوي من الأعمدة. 1
2. 3 سلسلة، 1 2 3. عدد السلاسل يا بنات بيفرق في ايه؟ اذا كنت هاخد سلسلتين او 3 بيفرق في الفراغ دوت. لو انت حابه الفراغ ده يكون ضيق ومش واضح معاكي، يعني مش باين الفراغ دوت، هتاخدي سلسلتين بس او سلسله كمان، مفيش مشكله خالص. بس السلسله يعني ما رجحش، لان هتكون قريبه من بعضها جدا ومش هتحسسك بزاويه الشكل السداسي. يعني يا اما تاخدي سلسلتين او 3. انا اخدت 3، لكن لو حابه تضيقي الفراغ شويه هتاخدي سلسلتين. يبقى كده معايا مجموعة 2 3. هندخل نعمل مجموعة رقم 4 مكونة من 2 عمود بلفة كده. 1 2 1 2 3. عندنا 1 2 3 4. المجموعة رقم 5. 1 2 3 سلسلة، 1 2 3. بشد تاني الخيط بداية بتاعي عشان اضيق المركز عندي كده. 1 2 3 4 5. رقم 6. 1 2 3 سلسلة، 1 2 3. ابتدي اعد المجموعات بتاعتي واكد عليها. 1 2 3 4 5 6. كده خلصت المجموعات بتاعتي. طرف خيط البداية بشده خالص جامد جدا، بقفل مركز الدائرة بتاعي. بعد ما اخدت 3 سلاسل هاجي عند تالت سلسلة ارتفاع عندي هنا بقى. 1 2 3. تالت سلسلة ارتفاع انا اشتغلتها في البداية، بدخل فيها وباخد معايا كمان خيط البداية واسحب الخيط من تحتهم، عفوا، ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة. كده كونت 6 مجموعات. 1 2 3 4 5 6 وكمان 6 زوايا. 1 2 3 4 5 6. بشتغل ازاي بقى في السطر التاني؟ ان اساسا الشكل السداسي بتاعنا احنا بنشغله المرة دي او في حلقتنا النهاردة مكون من 3 سطور فقط لا غير. لو حابين تزودوا السطور ل4 أو 5 أو 10 أو أي عدد انتوا حابينه، هيكون بنفس القاعدة اللي هنشتغل بيها مع بعض النهاردة. طيب احنا في الشكل السداسي الأعمدة مش بنشتغل زي، يعني احنا لو هنقول مثلا سداسي الجراني بنشتغل في الفراغات، ما بنشتغلش على الأعمدة. لكن النهاردة احنا بنتكلم في اننا بنشتغل على الأعمدة، لان الشكل بتاعنا هو سداسي الأعمدة. اذا انا واقفة فوق 3 سلاسل اللي بعتبرهم اول عمود بلفة، هرتفع فوقيهم بردك 3 سلاسل وهعتبرهم اول عمود فوق العمود اللي تحت ده. 1 2 3. يبقى انا اشتغلت فوق العمود الاول عمود، هروح فوق العمود التاني هشتغل عمود بلفة زيه بالشكل ده اهو. بنزل تحت حرف الفي، الضلعين الامامي والخلفي للغرزة، واشتغل الغرزة بتاعتي. طيب انا كده اشتغلت من المجموعة الاولى دي 2 عمود بلفة. المفروض ان هنا قبلهم زاوية فيها 3 سلاسل وبعدهم زاوية فيها 3 سلاسل. في السطر دوت بشتغل في الزاوية مرة عمود بلفة وبعد كده 3 سلاسل وعمود بلفة. يبقى عمود منهم بيكون مع المجموعة دي، والعمود التاني بيكون مع المجموعة اللي بعدها، والزاوية اللي بعدها بردك بشتغل عمود 3 سلاسل، عمود داخل ال3 سلاسل، بيكون منهم عمود للمجموعة دي وعمود للمجموعة اللي بعدها. يعني كل زاوية فيها 2 عمود بلفة، بيكون عمود منهم للمجموعة اللي قبلها وعمود للمجموعة اللي بعدها. طيب احنا كده اشتغلنا فوق المجموعة اللي تحت دي 2 عمود بلفة. هنروح بقى للزاوية فيها عمود 3 سلاسل، عمود فوق ال3 سلاسل. يبقى كده عمود، والعمود الاولاني ده هيكون مع المجموعة دي اهو زي ما احنا شايفين لانه ملاصق ليها تماما. وبعد كده 3 سلسلة، 1 2 3. وتاني فوق ال3 سلاسل بدخل اشتغل كمان عمود. لو نلاحظ ان العمود ده هيكون قريب من انهي مجموعة، هيكون قريب من المجموعة التانية. طيب هنا بعد ما اشتغلت بقى الزاوية الاولى دي، هاجي فوق ال2 عمود دول واشتغل فوقيهم 2 عمود زيهم. بنشتغل فوق الفراغ الصغير دوت اللي احنا شايفينه اهو، بيكون فوق العمود نفسه وتحت حرف الفي اللي بيكون عندي ضلعين امامي وخلفي على الابرة. اشتغل العمود الاول من اللي تحت، وهيكون طبعا بالنسبة لي في المجموعة اللي فوق دي تاني واحد. ليه تاني واحد؟ لاني انا اخدت المجموعة اللي في العمود اللي في الزاوية هنا
من المجموعة دي الجديدة، يعني بعد الثلاث سلاسل اخدت العمود التاني من الزاوية وجمعته مع المجموعة دي، يبقى كده 1 2، العمود اللي بعدهم يبقى 3، طيب كده 3. فين الرابع بقى يا رندا؟ عند الزاوية الجديدة هنا قابلني الثلاث سلاسل اشتغل فيها عمود، 3 سلاسل عمود، 1 عمود، وهو بيكون طبعا المكمل للاربع اعمدة دول او للمجموعة دي. بعد كده 3 سلسلة، 1 2 3، واروح اشتغل تاني في نفس الثلاث سلاسل كمان عمود، وبيكون اول عمود من المجموعة اللي تحت دي اللي بنكملها من فوق. طيب نلاحظ حاجة تحت، لما اشتغلنا 2 عمود بلفة، لما جينا اشتغلنا بقى على الثلاث سلاسل في كل زاوية عمود، 3 سلاسل عمود، بقى يزيد عندي عمود على اليمين وعمود على اليسار. بقى العدد عندي كام يا بنات؟ بقى العدد عندي 4. وفي كل سطر هنيجي نشتغل فيه بنزود في عدد السطور، بيزيد في كل مجموعة 2 عمود بلفة، واحد من على اليمين وواحد من على اليسار. اللي على اليسار بناخد واحد من الزاوية اللي على اليمين وبناخد واحد من الزاوية اللي على اليسار. طيب كده اخدنا العمود دوت واعتبرناه اول واحد من اول عمود من المجموعة دي. هروح بقى فوق العمودين اشتغل عمودين، يبقى كده ده تاني عمود، واللي بعده تالت عمود. هيقابلني الزاوية فيها 3 سلاسل، هشتغل عمود ويكون الرابع بالنسبة لي 1 اهو. بقى الرابع بالنسبة للمجموعة دي بعد منه 3 سلاسل، 1 2 3، وهنروح تاني في نفس الفراغ نشتغل عمود، وبكمل بقى المجموعات بتاعتي كلها ان انا فوق كل عمود بشتغل عمود، لكن داخل الزوايا بشتغل عمود 3 سلاسل عمود. ولما بنيجي نشوف الاعداد بتاعتنا بنعرف ان احنا طبعا الزاوية دي عمود 3 سلاسل عمود اهو، بصوا عمود وثلاث سلاسل وعمود. العمود دوت مشترك مع المجموعة دي، والعمود ده مشترك مع المجموعة دي، وهكذا كل زاوية بتكون مشتركة ما بين مجموعتين، مجموعة على اليمين ومجموعة على اليسار. بكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده بعد ما خلصت المجموعة دي الأخيرة. المفروض ان المجموعة الأولى احنا ما كناش لسه كملناها. ليه؟ لأن احنا ارتفعنا فوق العمود الأول اشتغلنا فوقيه عمود، وبعد كده العمود التاني اشتغلنا عمود، دخلنا اشتغلنا في الزاوية العمود 3 سلاسل عمود، واعتبرنا ان دوت العمود رقم 4. طيب فين رقم 1؟ هنشتغله دلوقتي. احنا كده طبعا انا لما جيت اشتغلت هنا اشتغلت العمود بتاع الزاوية او عمود 3 سلاسل عمود، والعمود الاخير كان مشترك مع المجموعة دي. بعد كده اشتغلت على الاتنين عمود اللي تحت عمودين، ولما قابلت الزاوية اللي فيها 3 سلاسل اشتغلت منهم عمود، يعني فاضل لي 3 سلاسل، 1 2 3، وهدخل اشتغل اخر عمود بلفة موجود عندي. طيب العمود الاخير دوت هو هيكون العمود الاول في المجموعة دي يا بنات، اللي احنا طبعا كنا ابتدينا من عندها. بعد كده هروح فين؟ في ثالث سلسلة ارتفاع، وبقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. بكده بيكون طبعا اتكون عندي السطر التاني للشكل السداسي. طيب المفروض ان احنا ايه مكان العمود اللي احنا واقفين عنده هو المكان اللي برتفع وبشتغل من عنده. طيب انا لما اشتغل بصوا هنرتفع 1 2 3، وهعتبر نفسي ارتفعت عمود بلفة في نفس الفراغ. طيب المفروض ان انا عندي هنا اول واحد من المجموعة دي هنا، واحنا بنمشي لجهة اليسار، يعني طريقة شغل الكروشيه ان احنا نمشي جهة اليسار. يبقى العمود ده انا هكمله لما اوصل لاخر السطر بتاعي. وطبعا اللي قبل منه كمان بيكون فوق الثلاث سلاسل دول. يبقى نكمل ده اول عمود، هنمشي على التاني عمود اهو، نشتغل تاني عمود، فوق كل عمود بيقابلني بشتغل عمود، العمود رقم 3 هيقابلني 3 سلاسل يعني زاوية، الزاوية بشتغل فيها عمود 3 سلاسل عمود فوق الثلاث سلاسل اللي تحت. يبقى كده عمود 3 سلسلة، 1 2 عفوا 3، وتاني في نفس الفراغ بشتغل كمان عمود. هيقابلني 4 أعمدة بشتغل فوق كل عمود منهم عمود، 1 2، والفراغ طبعا اللي بنشتغل فيه هو الصغير دوت وواضح جدا، 3 4.
هتقابلني الزاوية، يعني بشتغل فوقيها زاوية تانية مكونة من عمود 3 سلاسل عمود، 1 1 2 3، كمان في نفس الفراغ عمود، وهكذا بكمل السطر بتاعي كله ان انا بشتغل فوق كل عمود عمود، وفوق الزاوية بشتغل عمود 3 سلاسل عمود. طيب ناخد بالنا بقى المجموعة، كل مجموعة هتبقى معايا فيها كام عمود. المجموعة اللي تحت الاولانية خالص كانت 2 عمود بلفة، اللي بعدها بقت 4، اللي بعدها اللي احنا فيها دي هتكون 1 2 3 4 5 6. ليه بقوا 6؟ لاني اخدت عمود من الزاوية الجديدة من الناحية دي، واخدت عمود من الزاوية الجديدة من الناحية التانية. وفي كل مجموعة طبعا زي ما قلنا مع بعض في السطر اللي فات ان كل زاوية بتشترك 2 عمود، بنشتغل فيها 2 عمود بلفة، بتشترك بعمود مع المجموعة اللي على اليمين، وبتشترك بعمود مع المجموعة اللي على اليسار، وهكذا كل زاوية بتشترك مع الزاوية اللي بعدها في عمود بلفة. بالشكل دوت بكمل بقية السطر بتاعي زي ما احنا شايفين. هكمل وارجع لكم ونشوف طريقة التشبيك بتاعتنا مع بعض النهاردة شكلها ايه. رجعت لكم تاني وكده بكون خلاص في نهاية السطر. المجموعة اللي انا فيها دي كنت اشتغلت بدايتها 1 2 3 4 5، هيقابلني الزاوية بكمل رقم 6 فيها، بشتغل عمود 3 سلاسل عمود، 1. العمود طبعا الاول بيكون مشترك مع المجموعة دي، وبعد كده 3 سلاسل 1 2 3، وهروح اشتغل العمود رقم 2 في الزاوية، وبيكون مشترك مع المجموعة اللي على اليسار. طيب انا اشتغلت كده اول عمود من ال6 دول، هلاقي تحت في عمود كنا لسه ما اشتغلناش عليه، قلنا هنكمله في نهاية السطر، بشتغل عليه عمود، يبقى كده ده رقم 2 في المجموعة دي. وبعد كده 3 4 5 6، بكده بتكون خلصت المجموعة اللي هي طبعا الاولى معايا، وخلص السطر بتاعي كله. في ثالث سلسلة ارتفاع بدخل وبقفل بغرزة منزلقة، الف الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. بالشكل ده زي ما احنا شايفين احنا كده وصلنا للسطر الثالث والاخير بالنسبة طبعا للنموذج بتاعنا النهاردة. لكن انت تقدري تعملي من الشكل السداسي ده اي عدد من السطور واي مقاس طبعا انت حباه، بنفس الطريقة اللي احنا شرحناها مع بعض، اني برتفع في نفس المكان اللي انا فيه 3 سلاسل، وبمشي بعد كده فوق كل غرزة عمود بلفة عمود بلفة زيه. لما بوصل للثلاث سلاسل اللي هي الزاوية بشتغل فوقيها عمود 3 سلاسل عمود، وارجع فوق كل عمود عمود، وفي الزاوية عمود 3 سلاسل عمود، وفوق كل عمود عمود بلفة زيه. فوق الزاوية اللي هي الثلاث سلاسل على طول بشتغل عمود 3 سلاسل عمود، يعني فوق كل زاوية بشتغل زاوية زيها. وفي كل السطور بكرر بنفس الطريقة طبعا. وهنبص نلاقي نفسي لما بتيجي طبعا المجموعة دي، لو انا ارتفعت في المكان ده هلاقي عندي هنا بقية المجموعة بتاعتي 2 عمود بلفة هكون لسه ما اشتغلتهمش. هشتغلهم امتى؟ لما الف الشكل بتاعي كله واوصل للنهاية. بعد ما بشتغل الزاوية دي فوقيها عمود 3 سلاسل عمود، هبص الاقي فاضل لي 2 عمود بلفة يكملوا المجموعة دي، بشتغلهم طبعا في نهاية السطر. طيب طريقة التشبيك للوحدات بتاعتنا، احنا طبعا لما بنيجي بنشبك بالشكل دوت، بتيجي كل جانب او كل مجموعة بنشبكها مع بعضها. يعني انا عندي هنا بشبك ده في ده، وهي من هنا برضك بشبك واحدة تانية، ولما باجي من تحت بتكون في واحدة من هنا وفي واحدة من هنا بتكون مشتركة مع الاتنين دول، زي ما احنا شايفين بيكون ضلع منها هنا وضلع منها هنا، وبرجع اشبك واحدة من الناحية دي زي ما احنا شايفين. طيب لو عاوزة الشغل طبعا لما بتيجي تشبكي في طريقتين نشبك بيهم بغرزة المنزلقة. اما ان انا بشبك على وش الشغل ودوت بيبين لي شكل غرزة المنزلقة من فوق، ومش دي الطريقة طبعا اللي احنا نقصدها النهاردة. اما ان انا بشبك من خلف الشغل، يعني ظهر الشغل بالنسبة للوحدتين، علشان انا عايزة طبعا الشكل من قدام يكون مش باين فيه اي شغل اي طريقة تشبيك. طيب نجيب مثلا الوحدتين بنحطهم على بعض كده، وبجيب ظهر الوحدتين قدامي هنا، لان زي ما قلت لكم طريقة التشبيك بتاعتنا النهاردة هي على ظهر الشغل. عندي هنا دلوقتي زي ما احنا شايفين وواضح للجانبين عندي، سواء باللون التركواز او اللون الموف، زي ما احنا شايفين عندي الضلوع بتاعتي اللي فيها الحلقة الامامية والحلقة الخلفية. يعني بصوا يا بنات، دي كده الحلقة الامامية هي اللي قدام وشي، ودي الحلقة الخلفية الباك لوب، يعني دي الفرونت لوب ودي الباك لوب. بردك هنا عندي حلقة امامية وحلقة خلفية. لما باجي اشبك عفوا، لما باجي اشبك
بالنسبة طبعا لظهر الشغل هنشوف دلوقتي. نجيب الخيط بتاعنا، هبتدي اسيب مسافة من الخيط. انا طبعا هسبك بخيط مختلف علشان تشوفوا بس طريقة التشبيك، لكن انتوا بتشبكوا بنفس اللون اللي انتوا ايه بتشتغلوا بيه زي ما احنا ايه عارفين. هلف الخيط واخرج بالشكل ده. الاول بلفه حلقة على الهواء، وبدخل داخل الحلقة الف الخيط واسحب منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. كده انا كونت عندي حلقة على الابرة. طيب هنجيب بقى الجزء اللي احنا هنشبكه مع بعض بالشكل ده، وليكن طبعا ان احنا نبتدي نشبك من عند ايه، من عند الزوايا. هاجي بقى عندي هنا عند الزاوية، بجيب الحلقة الامامية بالنسبة اللي قدامي على طول. الوحدة اللي قدامي بدخل في الحلقة الامامية الفرونت لوب، وفي الوحدة اللي بعدها بدخل في الحلقة الخلفية. نفس السلسلة اللي بدخل فيها هي اللي بدخل فيها في الخلف. هدخل زي ما احنا شايفين في الحلقة اللي انا كونتها بقى، واسحبها من تحت ايه الحلقتين دول. هرتفع بس السلسلة عشان اضمن ان انا قفلت الوحدة بتاعتي. بعد كده هلاقي عندي ايه الغرزة اللي بعدها، بدخل في الحلقة الامامية من قدامي، والحلقة الخلفية للوحدة اللي خلفها، يعني للمجموعة اللي ورايا دي على طول اهو يا بنات. اسحب الخيط واخرج من تحتهم، من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. تاني بكرر، عندي هنا في اللون التركواز ده عندي امامي وخلفي، بدخل من تحت الحلقة الامامية من قدامي، وفي الغرزة اللي وراها في الحلقة الخلفية اسحب الخيط واخرج من تحتهم هما الاتنين، ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. تاني بكرر وبفضل اكرر لغاية ما اوصل لنهاية الجانب بتاعي كله. هياخد انا عندي هنا ايه، بصوا انا بس بحاول اقرب لكم الشكل اهو. عندي حلقة امامية وحلقة ايه خلفية اهي. دي الخلفية ماليش علاقة بيها بقى، في الوش اللي قدامي ده على طول ماليش علاقة بيها، انا بدخل في الامامية الفرونت لوب، باخد الحلقة كلها على بعضها اهو عشان الخيط ما يكونش مشدود برضه. وفي الوش التاني اللي خلفي على طول دي الامامية بسيبها وبروح للخلفية ادخل فيه. يعني لما بشبك من ظهر الشغل بيكون ظهر الشغل هنا وظهر الشغل الناحية التانية بردك اهو، الوشين ملاصقين لبعض من الداخل. يبقى هدخل فين لما بكون في ظهر الشغل؟ بدخل في الحلقة الأمامية والحلقة الخلفية، اسحب الخيط واخرج من تحتهم ومن تحت الحلقة اللي عندي على إبرة. بصوا بقى نتج عندي هنا ايه، ان غرزة المنزلقة بتاعتي شكلها بقى باين في الخلف، لكن هنشوفها بقى من الامام هتكون شكلها ايه. اكمل امامي مع خلفي واعمل منزلقة، تاني امامي مع خلفي، الف الخيط واخرج من تحتهم من تحت الحلقة اللي عندي بغرزة منزلقة الغرزة الامامية. ونأكد طبعا نشوف حرف الفي بتاعنا فين اهو، حلقة امامية مع حلقة خلفية، فرونت لوب مع باك لوب، وبعمل منزلقة. الغرزة اللي بعدها حلقة امامية، والغرزة اللي وراها حلقة خلفية باك لوب، الف الخيط واخرج من تحت الحلقتين دول من تحت الحلقة اللي على الابرة. وهكذا بدخل بقى هنا ايه، الف الخيط واخرج بالشكل ده عفوا. وبعد كده بلف الخيط واخرج من الخيط بتاعي خالص ده بالشكل طبعا زي ما احنا شايفين بالشكل ده. من هنا بيكون باين طريقة التشبيك كده. طب تعالوا بقى نشوف من قدام طريقة التشبيك بتاعت شكلها ايه. بصوا لو انا بشبك بنفس اللون في منتهى الجمال والروعة، وباينه انسيابيه جدا، مش باين اي حاجه، بالرغم ان حتى ان هي انا لما جينا شبكنا بلون مختلف، لكن بصوا يا بنات طريقه التشبيك مفيش حاجه بارزه، مفيش حاجه باينه من هنا خالص. حتى كمان الضلع اللي احنا كنا سايبينه من هنا والضلع اللي سايبينه من هنا بقى ملاصق للضلع اللي قصاده على طول زي ما احنا شايفين، وبقى مش باين معايا طريقة التشبيك خالص، بطريقة انسيابية جميلة سهلة ومش بارزة خالص، يعني هتكون حلوة جدا وجميلة معاكم. بصوا من كل الجهات جميلة وسهلة جدا وبسيطة بالشكل ده. احنا شبكنا طرف زي ما احنا شايفين او مجموعة اهو،
وزي ما قلت لكم بنشبك واحده هنا وبنشبك واحده هنا واحده هنا وواحده هنا واحده هنا وهكذا طبعا لغايه ما بيكبر او بنوصل لعدد الوحدات اللي احنا محتاجينها. بكده بكون وصلت لنهايه الفيديو بتاعي النهارده او الفكره بتاعتي النهارده. اهمها طبعا هو الشكل السداسي مهم، لكن الاهم من الشكل السداسي معانا النهارده هي طريقه تشبيك غرزه المنزلقه من ظهر الشغل. اتمنى ان يكون الفيديو بتاعي النهارده سهل وبسيط وينول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.